وحطب ما في يعني، وبرد وقصف بالماء مثل ما انك شايف قدامك. حسبي الله ونعم الوكيل. طيب عمو، عم يصير عليكم قصف انتم على مدينة الرستان؟ يوميا، كل دقيقة وكل ثانية، من المشرفة ومن الهندسة ومن ملوك، من جميع الجهات. حسبي الله ونعم الوكيل. طيب عمو، نحن هلا صرنا فصل شتاء، انتم شو مجهزين لهذا الفصل؟ ما مجهزين غير ثيابنا. طيب عمو، مازوت ما في ولا شيء، ما في شيء. جرة الغاز حق أقل شيء 4500. حسبي الله ونعم الوكيل. طيب عمو، شو بتوجه كلمة لبشار الأسد؟ أنا بقول له إنه جايينك على القصر الجمهوري. حسبي الله ونعم. طيب شو بتوجه كلمة لأخواننا العرب؟ عم نشوف كل شيء عم يصير عندنا بالرسم ما عم يتحركوا. الله يدمرهم، الله يشتت شملهم مثل ما عم يشتتوا شملنا. حسبي الله ونعم. طيب يعطيك العافية عمو.